عليكم. السلام. مرحبا. يلا حيا. الله يبقيك. كيف سلم؟ طيب. كيف سلم؟ طيب. ماجور. الله يعطيك العافيه. سلامه. ماجور جميل. سلامه. الله. مشكلة لنا حاله. عبد الله، احنا سمعنا قصيدتك يا مثي عن زوجتك، وودنا نسمع لها اصداء كبيره، ودنا نسمعنا اياها. والله يا طويل العمر القصيده حزينه، ما نبغى نحزنكم يا طويل، يعني لا لازم. بالعكس احنا حابين نسمعها، والشباب بعد حابين الشيء هذا. طيب طب. لا والله اني عالم بالحال وبكل ما يكون، الواحد اللي كلنا نرجيه سر وجهري. يا الله جيتك يا عظيم، قولك بكاف ونون، لا قلتها يا ربنا منك المعاجز تظهري. ارفع يديني واشتكي وابكي من هموم وحزون، ولا لي من دونك احد عن كشف حزني يقدري. البارحه يا كنني في الفكر قيفانا يقول، اسيح رقاب الكلام عل المعاني تهدري. هزت شعوري والفكر سلطانه الفكر الجنون، وذرفت دمعات الحزن من كل عرق مبصري. يا حزني اللي ما لقى قلب علي شفق حنون، ما غير ثرثار علي ولا حمل افجى ظهري. يا حزني اللي قامتي هزيتها بدمع العيون، يوم الليالي وقفت عدو شاطري. لا والله اللي عالم بالحال لا يمكن اكون، في يوم بنسى هاجس اصبح العيني منظري. حبيبتي ريحانتي صدق المشاعر والظنون، يا زوجة بادلتها من كل قلبي واكثري. يا نفسي اللي طلتك ما بين اهداب ونون، لا ما بقى غيرك شعر ولا كلام بدفتري. يا انت يا اغلى غلا والحبك احساسي يصون، لا والله منسى ضحكتك ولا شعور طاهري. يا انت يا تاج البنات حتى ولو هم يزعلون، صرت لي تاج بخيالي يدري منه ما دري. يا روحي اللي من فقدتك ما بقل دمعي جفون، يا مصعب الفرقة معك لو هو نصيبي وقدري. يا وجد عيني وجد منه في غياهيب السجون، وانت أبعد عن يديني بعد نجم المشتري. وانت لي أقرب لروحي فوق مما يوصفون، ولا لي في اليدين حيلة أرتجيها وادبري. أذكر سوالفنا سوى ما بين سجات ولحون، يوم القدر وقف كما السيف الصقيل الأبتري. فزيت فزعة لا ضعيف ما كني لي عقل فطون، أصيح باسم الغالية في خط مظلم مكفري. حملتها وقلبي أسى وعيوني رعاد ومزون، ما بين أغراض لها ولا جروح تبعثري. حملتها بحضني وأنا ما بين آهات وطعون، سيارة إسعاف مشت كانها بقلبي تعبري. صرت أنتظر والناس من حولي لدمعي ينظرون، ودم بها فيني امتزج بدموعي اللي تنثري. ليه من وصلنا والأطباء في تعاجل يخرجون، تجاذبوها من يدي في حالة رباك وجري. راحوا جميعا في تحير يرتجون ويكذبون، قالوا لي ابشرها بخير بالسلامة تبشري. رحت أتخبط وأتلمس نظرة فيها تكون، مثل أشغال جروحي اللي في الحنايا تظهري. كني مضيع وجهتي تايه يلملمني السكون، ولا اتجاهات تودي او طريق باثري. اذر ربعي والجماعه ابتدوا لينا يجون، والربع من كل فخذ في عيوني تكثري. ويوم اذن من اذان الفجر صوت الميكروفون، اصحقوني
زمان ما قلب نطفن وهون، وصرت في أيد الرفاقة كالكسير بجبري، وكسفت شمس الزمان وكسفت شمس الزمان في نواظر لشدود، ولا في الدنيا وجيه غيرها لتظهري، ولا الحزن فيني كما يعقوب في ليل محزون، لا ذكر دميان يوسف والقميص الأحمر. جنازة قبلتها وضميتها في صدر الحنون، وكل عرق من عروقي في هواها يخبري. غسلوها غسلوها بدمع عيني، واجعلوا صدري كفون، وعلموها ان روحي بين الاثير وزمهري، وبكي اللي في حشاها طفل فرح اهلي وعور، ماني على شوف حضيض لين اشوفه يكبري. يا ما تمنيته وهي تتخايل عطف وشجون، كل ما تحرك في حشاها جاتني تتباشري، ليت فداها كل قاطع كل قاصر كل دون، عن واجيب القرابة ما لقيته مدبري، وش بقول لبيتها وش بقول لبيتها ذيك الأواني والصحون، وانا اعرف ان كل شبر في بجيها يحتري، وش بقول لبيتها ذيك الأواني والصحون، وانا اعرف ان كل شبر في بجيها يحتري، وش بقول لحقها وهي أغرقتني بالديون، وكيف بقضيها وفاها لو دمي وساري. غابت وخلتني هواها يلتقي نار وشجون، ولا بقى بيدي سوى الذكرى وهمي وصوري. قام الشفق يرسم الدمع في نظرتي معنى ولون، دامت جدا للغروب منساها دامي.